السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي معنا des abonnés، نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير دي زاد، قناة اللي غادي نتكلموا على اشيو كيفاش كان غلط، على قناة الهداف اللي راهي تشوف هاي قاضبه العصا من الوسط، عايش قاضبه الا زاتشي غادي يروح ولا زاتشي يقعد، ما مش مقاضبين. الناس اللي مش مقاضبين مش عارفين، مقاضبينها من الوسط. كيما نعرفوا الناس تاع يوتيوب كانوا يكذبوا فينا، كنا نقولوا يا ودي هذا تاش ناظروا، والله لا ما عباكم فيا، عندي عقلية واحدة، الا قلت لواحد راني معاك بالخساره وراني معاه، هو خاسر نقول له راني معاك. بصح الا قلت لواحد النهار الاول باللي مانيش معاك نقعد contre عليك تنموت. بصح ما نطيقش انا الناس تشوف فيا ندور منا بارادو معليش، ومن بعد بارادو كي والو، زادشي مليح، ومن بعد زادشي كي والو، فلان مليح، مليحة مليحة هكا. كي واحد كي يستعرف في روحو هكا يقول له ودي الله ينعل الشيطان، مليحة بالك، مليحة لكم مليحة لكم مليحة لكم، خير ما تقعدوا تكذبوا على الناس، مليحة لكم خير ما تقعدوا تكذبوا على الناس. خاطر كانوا يقول لك زادشي ناس ملاح، وزادشي فتى ذهبي، وزادشي منا، وزادشي كاع الناس تاع يوتيوب تاع قنوات تاع قناة تاع الهداف، كاع كانوا يقول لك ناس ملاح وبارادو فيها ومنا ومنا. وبعد الناس دور normal، شنا الناس في اليوتيوب هانيك داروا normal، راه ما تامنش راسك كاع، ما تامنش كيفاش هاد الناس، ما نجموش نفهموكم. بنادم اللي يدور يجي صعيب، بنادم اللي يحوس باش غير يكسب غير الشعب، يرضي واحد على واحد، هذه كاع ما كاشي. دي راسي نشوف كاش اللي يقول لي فهموا رواحكم. هذو اللي كنا نقولوا عليها، هذه هي الاتحادية، كنا نقولوا بلي يا ودي اتحادية اللي تحوس تلعب الجواره تاعها في l'équipe nationale. قلنا بلي عطاوه الليستا وقطعها وقاسالهم، كذبتونا، الناس خرجوا ولاو يكذبوا فينا، بانت لهم بلي هما la sauce ومنا تنشوف تنسمع وتنشوف من راسي وتنشوف، هذه كاع ما كاش. كنا نجيبو الصح، نجيبو الصح شكاين في الاتحادية، شكاين شا دار بينهم. ونقول لكم حاجة من دروك غادي نقولها لكم، جمال بالماضي هو اللي ما غاديش يعيط لوبيز باش ندخل لكم les personnes. جمال بالماضي هو اللي غادي ما يعيطش لوبيز، هذه غادي نعطيها لكم من دروك. هذه شتها في تليفون تاع فاميليا تاعه، طاف قال له هيا لا، قال له ما نعيطلهش، قال له ما ينجمش يقاوم في l'Afrique، قال له انا غادي ما نعيطلهش، قال له هذاك ما يلعبش في l'Afrique. هذه في عندها يا ربي زوج سوايع برك، شتها في التليفون message، شتها في التليفون بلي يا ودي ما غاديش يعيط له. هيا صايك حنايا نعاودو ندورو الاشيو. اشيو خويا كون نهار الاول هدرت، كون نهار الاول كون نهار اللي جاب لك الجواك وقلت له تبقى على خير، كنا نقولوا لكم بلي نتوما غير زيادة، وانت هدرت نقطة صغيرة برك على زاتشي، ما هدرتش زاتشي كيس. انا شوف نقول لكم كلمة، والله زاتشي لا نستعرب به، mais صاب البهايم بزاف اللي يقولوا له بلي قلبو ابيض، واللي يقول ناس ملاح، واللي يقول فتاة ذهبي، صاب الحمير بزاف، حاشاكم حاشا قدركم. زاتشي نستعرب به، دار الجوارات تاعو 28 لعاب، داير في تاع ايدي 7 ايدي 7، صايب الناس اللي يقولوا بلي زاتشي قلبو ابيض، وواحد يقول لك فتاة ذهبي، نستعرب به والله لا نستعرب به، نستعرب به. سبحان صاب بزاف البهايم بزاف، شنو يدير؟ كنا نهضروا من نهار اللي جا 2017، يا ودي هذا اش يدير، يا ودي هذا اش يدير، من بعد يخرج لك صاحبك يضربك في الظهر، يخرج لك صاحبك يبدا يكذب فيك يضربك في الظهر، ومن بعد يخرج هو يبدا ضربك يعيب على تاع بارادو، ها بارادو ما كاش، ها بارادو. حنا من نهار الاول نقولوا بلي بارادو ما كاش، من نهار الاول نقولوا هذا زاتشي ما كاش، وانتوما كنتو بغيتو اكذب بالعصا من الفوق، تنقلب من الفوق، العصا عمرها تقلب في الوسط، العصا تقلب من الفوق. واحد يكون راجل، لازم بنادم يكون راجل، قلبها قلبها صح. انا نقولها ونعاودها، نقولها اليوم ونعاودها غدوه. راني نخدم في les vidéos، غدوه ان شاء الله ندير هاك. تكمل في مارس، ندير هاك ونصيب زطشي قعد، الواحد يتهلا في روحو. وين نعاودو نولو لزطشي ونعاودو نولو لهذا الصحافة اللي قال لك بلي هذا فتى ذهبي، ما عنده تا برنامج، ما عنده والو. انا كنت نهضر بها، ما عنده والو من نهار الاول، ما عنده والو، ما عنده والو. جا هكا، جا راه يعرف كيفاش يخدم، يخدم البارادو، عرف زطشي كيفاش يخدم البارادو. صاب الصحافة بهائم، صاب في القنوات ناس يهضروا بهائم، صاب ناس كاين اللي في يوتيوب فانيك صابهم بهائم اللي ولاو يشكروا فيه، ولاو يشكروا فيه. زطشي ولا يخدم. دروك انت تجي تقول له زطشي راك مليح، قلبك ابيض، ها يقول راني مليح، يقول نزيد ندقدق. انا ندي 750 مليار ودايما نطيح ذيك، نطلع ذيك، داي بايع l'arbitre، جايب l'arbitre، والناس تقول لي بلي انت قلبك ابيض، غاني نزيد، ها نزيد نكمل. وين انا نقول لكم نعطيكم برنامج وين السيد الحاج محمد روراوة المسير الناجح الذي جعل الاتحادية الجزائرية من بين أغنى الاتحاديات في العالم، بنى مقر الاتحادية ومركز سيدي موسى بأموال خزينة الاتحادية التي جمعها. خاطش علاش شفنا بعض الصحابة يقول لك لا الدولة عاونت، الدولة نهار الأول، بصح هو عرف كيفاش يسير، عرف كيفاش يجلب أموال، يعرف من عائدات ومشاركات في كؤوس العالم وحنكته وتسييره وبتعاقده مع أكبر ممولين وأكبر شركات، فجعل الاتحادية الجزائرية وين جعل التعاقد مع الاتحادية الجزائرية الوحيد لا تحتاج الاتحادية الجزائرية الوحيدة لا تحتاج إلى إعانة الدولة، فكان يمول ويساعد الاتحاديات الرياضية الجزائرية الأخرى والإفريقية، ولا داعي لذكر جهات أخرى ساعدها من المال الخزينة الاتحادية، حتى لا ننسب له. شفنا كيفاش الناس اللي بغات كان نعقلوا حنايا هادو لم يهضروا عاودوا داروهم يعايروا في الاخر، داروا كانوا دايرين live، كانوا لا يقول له راه كارت محروق. يا وليدي نتوما راكم محرقة مع هادو، نتوما غير واحد دار ولا. فيكفيه الحاج محمد ان رئيس الاتحاد الدولي انفرتينو قبل انتخابه جاء إلى الجزائر لطلب المساعدة من السيد الحاج محمد روراوة للتوسط له للاتحاديات الإفريقية والعربية. هذا عندما كان للجزائر رئيس اتحادية قوي من الوزير، وليس الوزير الهادي والدعلي والوزارات الأخرى. كانت ناس تخدم، كانت ناس واقفة باش وصلنا للقمة، ماشي صحافة تصنع لك اسم. صحافة صنعوا الفتى الذهبي، الفتى الذكي، الفتى من هذا رسالة اللي يخدم في بارادو، الله يسهل عليه. حنايا ما انا زطشي، انا ما عندي والو معاه، ما عندي حتى حاجة، ما انا مشي قابله في ذاك المنصب، هذا مكان انا ما عندي حتى حاجة، ما انا مشي قابله في ذاك المنصب ويروح يضرب l'équipe تاعو ويدي coupe du monde، الله يسهل عليه. وكو جا هذا زطشي جا يخدم وقضب الطريق اللي صابها تاع رجال، فاني كون رانا واقفين معاه ونقولوا ندعموه ورانا واقفين وتحيا زطشي وتحيا، بصح طريق هاك دورها هاك، داها لل piste، خلى l'autoroute وقلع لل piste. كاكون باغينا نمشيو معاه ما نمشيش معاه انايا، سبحان الله. الا هو ناس ملاح الله يسهل عليه، ناس ملاح، بصح حنايا في ذاك المنصب تاع الاتحادية يا خويا راه كبير عليك ذاك المنصب. ونعطي معلومة بالك كنا غالطين وكلش، خاطش بصح خليها ان شاء الله بربي، خليها خاطش بنادم ما خليها كيما في ما يديروش حسابات، خلوكم كيما هكا ما نديروكمش حساب، ما تبقاوش ولينا نهضروا واحد الهضرة ومن بعد تسقموا رواحكم. خليها كيما هكا تا نهار اللي تطرطق، تا نهار اللي تطرطق. حتى ميت يبقى لها نهار ولا زوج نقولوها شتاهي، لا غادي يصرى من على يومين ثلاثه. هذا هي يا سي اشيو. كون نهار الاول كومي قال لك يا ودي اللعابه من كون خرجت وجيت تهدر دروك. انا دروك راني نقول فيها، قلتها راني في شهرين. هذو الناس تاع اليوتيوب، وكاين ناس في اليوتيوب، كاين واحد القنوات في اليوتيوب، وكاين ناس في قنوات. انا ما خاصناش اليوم تجوا تقولوا لنا بلي زطشي كي والو، زطشي دار، زطشي لا. دروك كيما كان لا، دروك تهضروا ما تهضروش، الله يسهل عليكم، خدموا على روحكم، الله يسهل عليكم. بصح لا ما نامنوش فيكم. انا واحد الناس ما نامنش فيكم. بنادم اللي كنا نهضروا ونقولوا الصح ويجي هو صاحبك وانت دايرو صاحبك، يجي يضربك في الظهر. يا ودي والله نصيبك تلحس في الصبابيط، في الصباط تلحسه، والله ما نامن فيك. تحية الجزائر.